والله الحمد لله تقريبا كان الست منيو مالتي سهل، بس الوقت كان جدا ضيق، يعني ما قدرت أبدع بيه مثل ما أريد. يعني من أدخل المطبخ وأدخل الاستوديو من حبي للشي أصلا أنا كنت ناسية إنه أنا حامل، وبعدين ورا ما خلصت تذكرت إنه أنا ركضت منه ومنه ومنه، بس القلق الموجود أكيد إنه أقدم الأفضل. هذا الشي ما كان بالحمل، لا الحمد لله الحمل ما مأذيني وكلش مرتاح. احنا مع طول سنيننا وصلنا لهاي المرحلة، يعني نقدر نقول ننافس بعضنا، والموفقية للأحسن إن شاء الله. ما أقدر أقيم أقول أني لو صباح، لأن اثنيننا الحمد لله زينين ومبدعين ومقدمين الأفضل أكيد. إذا فازت نبراس أنا فخور، لأن هي سباعية وبطلة، وأني لي الفخر سجلت مشروع شيف وأنا من 10 الأوائل. أنا بصراحة من أول البرنامج ولحد الآن ما قدرت أقيم شيء، يعني أكثر من مرة هم ذاقوا الأكل وأشوف الوجوه ما عاجبهم، يعني من أول البرنامج، والحمد لله أكيد مقيمين أكلي أفضل، لأن أنا بقيت هسه لحد الآن وصرت بالتوب 10. اليوم هم نفس الشيء كان الوجوه، يعني أريد أباوع أخذ بصمة أشوف شلونهم، ما أعرف أنا هم ما أعرف شلون كان أكلي، لأن أنا هم ما ذقته، فما أقدر أقول إيه كان زين، وحسب الذوق اللي أنا ذقته أقدر أقيمهم. ما عرفت شيء.